اعطينا صور زيارة مثلا تاع وهران. بعض الصور كانت توحي بانهم يتمسخروا بينا، قال لك جبنا une société allemande. donc يعني شفيت الصور هذه بحضور الناس هذه اللي كانت انذاك لازم تتحاسب ايضا، secrétaire général la fédération. كان يتمسخر بينا هذا l'Allemand اللي جا، ومن بعد دوك نشوفوه في بعض الصور كانه تبحرت له حاجه، والسيد يكتب وهذا يكتب ويكيل، ومن بعد يشوف ال béton est-ce que ال béton مليح ولا لا لا. والطوالات حاشاكم. ومن بعد دخل المرحاض حاشاكم. يعني انا ذاك اعضاء المكتب الفيدرالي اللي راه معاه خاصة هنا كانوا قادرين يوقفوا المهزلة هذه. السيد يحوس على حاجه، تقول طاحوا له دراهم هنا. شو يطلع هنا يا حبابك؟ هذه tribune de presse، يطل يشوف est-ce que صح، واحد يشوف في الكادر، واحد يمس في السيما. شوف يعني هل كان يدير هذه يديرها الان في اوغندا ولا في تنزانيا ولا في كينيا؟ شفناها. شفناها. صح، حنا تكلمنا. يعني حبيت نسقسيك سؤال برك. يعني باش non باش في la Tanzanie واش من ستاد شاف؟ ما على باليش. هاد l'Allemand هذا واش؟ شوف شوف. ما عندهمش même pas وين. salle de presse هنا، ال conférence وين ندير conférence de presse رائعة يا اخي في ملعب ميلود هاتفي. شوف شو يشوف فيها ويقعد يشوف لا الكرسي مليح ولا لا لا. راك تمسخر بينا، tu nous cherches la petite bête. يعني هنا كنا قادرين الدولة الجزائرية هنا قال ايه basta يا حبس، ننسحبوا، ما نترشحوش. هذا لا، وكاينه حاجة اخرى. هذا الكلام انت قلته في هذا. كنا في هذا البلاطو. ايوا علاه؟ انا mais بالك les conseils انا ذاك اتحادية ما عطاتش. كي بدا يديرنا في هذا السينما، s'il y avait une fédération forte بلا ما تروح للسلطه، السلطة عندهم d'autres choses plus importantes. ça تما si on avait une fédération قوية يشوفوا هذا المهزلة، قال حبس خويا، انا ما نترشحش في واش كاين وكذا، ما نترشحش وروح الله يسهل عليك، شوف ولا عندك انت كرسي في دارك هذا روح. فهمني. mais عليه هذاك الوقت عليه، اسمح لي juste لي عليه même وزارة الشباب والرياضة لها لها قسط. انا déjà كي حطينا la candidature على بالك بالقانون الجزائري لازم الوزارة. الوزارة لازم تدير un engagement. un engagement، même هادوما ما شافوش le coup venir. كاين امر مهم، كاين امر مهم، الناس كي تشوف ما تشوفش الا التنظيم الى الملاعب. احنا عندنا ملاعب، عندنا مطارات، عندنا محطات تاع القطارات، عندنا فنادق في كل ما يعني دوكا اوغندا وكينيا واي بلد اي بلد. وكاس افريقيا من المفروض يعني يا جماعة انتم رحتوا كامل، سمير كان Guinée équatoriale. Mais Guinée équatoriale، Afrique du Sud ودول شمال افريقيا، الجزائر ومصر. مصر. ما كاش بلدان اللي يقدروا يديروا كاس افريقيا. كان الان في مالي 2002، شفا في 2002 كنت غانا. لا لا، في مالي 2002 ماشي كي وصلنا l'aéroport قالوا لنا، قلنا لهم l'hôtel هذا وين جاي تاع ساليف كايتا، قالوا لنا suivez le goudron، y avait une seule route اللي فيها الكودرون. فيها ال goudron من l'aéroport la ville، c'est vrai. شفيت ولا لا؟ لا، كنتوا معنا في 2002 كاس افريقيا. ما يرجعوناش دوك الجزائر ماهيش قربي باش بدات تقول لي non وين راهي ولا. يعني كاين واحد الامور وكاين امور لازم نستعرفوا بها احنا، انه كاس افريقيا لا تعطى لك لما واحد، يعني مع احترامي للشخص، انا قلت لك ما نتيريش على l'ambulance ولا كنت قلتها هنا. جاهد زفزاف في هنا جاو هنا بزاف ضيوفنا هنا، الموتسيبي والكوميكس هنا كامل جا. كانوا في شيرالتون. trois COMEX درنا. في 6 شهور صرات الدولة وفرت كلش باش السيد جا، قالوا لازم شرف الدين عمارة يخرج من قاعة. هذه من غير les Algériens بيناتنا كيفاش يقبلوا لك؟ هما يشوفوك انتم بيناتكم تتاكلوا. نعم. كيفاش تقولوا شرف الدين يخرج؟ هو قال له انا اللي خيرته موتسيبي، علاش يخرج؟ قال له لا لا يخرج، انا رئيس اتحادية ما نتفاهمش معاه. هذه الامور اعتقد انه هذه الامور لعبت دور ايضا في أن الدولة الجزائرية قررت الانسحاب، لانه كاين امور غير. لاننا احنا كنا بيناتنا نتنحروا بيناتنا، ما كانتش لازم نلوموا انفسنا. احنا من المفروض ان نظمنا زوج منافسات مهمة جدا تاع الكاف، وكانوا عندنا هنا les membres du COMEX، كنا هنا كنا نديروا un travail de lobbying معاهم. ما كاش معاهم. ما كاش، هذا هو المشكل اليوم. لكن انا حاب نقول حاجه، انا ما نحمل رئيس الاتحاد، شوف رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم في فندق شيراتون باش يروح المطار عنابه، يا مطار هواري بومدين باش يقلع على عنابه، السيارة ما لقاهاش، داوها ركب. ايه، وهنا هنا ال comité d'organisation locale اللي كان يترأسوا à l'époque السيد اوكالي، واش كانوا يديروا هاد الناس هادو في هذيك النهائيات؟ نظن باللي شوف رضوان، لازم كل واحد نعطوا له حقه. اسمع، اوكالي هو اللي يدير lobbying؟ لا لا، هو ماشي قلت لك على هذا التنظيم. ماشي نهضر لك على اوكالي. في السيد، لا لا، كي قلت لي السيد ما كانش فاش يروح الطوموبيل، قلت لك ال comité d'organisation locale هو اللي مهتم بهذا الشيء. بصح هذا رئيس اتحاد جزائري كره القدم. عليه هذا رئيس اتحاد. نعم. انت تجيك سهلة تقول له شرف الدين عمارة ما يدخلش وما تقدرش تقول لا. ما تقدرش. نعم. حنا يتسمى اللي يجي ينحي اللي كانوا من قبل. ونذكر انا الله يرحمه ويوسع عليه ربي ان شاء الله يرحمه، انا ليلة الجمعة ان شاء الله نتمنى الناس تدعي له بالرحمة. محفوظ قرباج غاضته بزاف لما جاء مكتب خير الدين زطشي وبعث رسالة الى الاتحاد الافريقي قال لهم نحيو قرباج parce que قرباج كان مع روراوه. علاش عندنا هذه؟ ماشي غير قرباج، ماشي غير نحاو بزاف، كاين 4 ولا 5 راحوا نحاوهم. ومن بعد ثاني كاع اللي جاو موراهم زادوا نحاو des Algériens. كيف même اللي جاو كاع موراهم زادوا نحاو des Algériens. كامل حنا on condamne. لا في هذاك الوقت حنايا j'espère وليد صادي va pas faire la même. j'espère que صادي ما يديرش la même chose. parce que انا سمعت واحد الهضرة ما عجبتنيش. هذيك تاع حيمودي. ايه normalement هو راهو موجود في لجنة التحكيم تاع الكاف، من المفروض اننا ندعموا واحد موجود في. لا انا واش حاب نقول، حنا واش حاب نقول باللي ما لازمش اليوم، لازم اليوم الشعب الجزائري يعرف باللي trois grandes compétitions اللي هما Coupe du monde و Jeux olympiques ولا Coupe d'Afrique des nations ولا la Coupe d'Asie nations. C'est le chef de l'État qui s'engage. هنا ما لا هي لا fédération لا وزارة الشباب والرياضة، هنا c'est اعلى هرم في الدولة هو اللي قرر باش الجزائر تترشح لنهائيات كاس افريقيا 2025، ومن بعد الاخرين c'est des exécutants. وهذا parce que la lettre d'engagement اللي راح la CAF اللي signée par le président de la République، هذه تجي بناء على معطيات تاع وزارة الشباب والرياضة تاع الاتحاد الجزائري كره القدم، لازم يكون عندك قوي. لا ماشي رئيس جمهورية يرقد ينوض يبدل. شوف رضوان انت تعرف لو كان عطاو له المعطيات، وانا لا ادافع على احد. نعم. لو كانت انت كرئيس الاتحاد وزارة الشباب والرياضة انذاك من المفروض تمد المعطيات الحقيقية. لا قال يا جماعة راح نترشحوا، السيدة وجاب يحوس لك على الطابله عم بنات بحر له كاش قط ولا تحت الاخر. لا يعني واضحة الامور كي تشوف واحد باللي c'était un mépris هذيك. وداير حنا هذاك الوقت كنا نقولوا عليه. لا قلنا c'est pas normal، وحنا قلنا عليه عاد تصور تسربوا. وقلت لك زملاء. نعم. زملاء هنا في الجزائر وخارج الوطن قالوا بلي الامور حسمت يا جماعة. نعم. انا راح ندخلوا معركة خاسرة. نعم. كنا قادرين انا ذاك ننسحبوا. معليه n'est pas trop tard، même دوك انسحبنا n'est pas trop tard. وانت تعرف رضوان باش تنظم تظاهرة كبيرة كيما هذه ماشي غير الفيدرالية كره القدم. صح. وزارة الشباب والرياضة، les ministres des communications، ministre de l'habitat، ministre، parce que فيها بزاف les secteurs داخلين، هادو كاع يتلاموا ويديروا un rapport final ويبريزونتيو la président de la République. نظن هذا هو السبب اللي خلى الجزائر تنسحب، ان هادوك les élections وكاننا هذيك موتسيبي شغل il nous a poignardé dans le dos. حنا nous a poignardé dans le dos parce que on était confiants envers lui. لا poignardé dans le dos، حنا كنا نشوفوه بانه كان يروح في كل بلد يمد un discours. وين يروح لمدغشقر يقول لهم انتم بلد كره القدم وانتم. لا نعطيك على سبيل المثال في les élections تاع الكوميكس تاع juillet كي راه جاي بزاف مترشح تماك هو فيرون وموتسيبي، يعني قالوا له حنا ندعموك باش تطلع الى ال comité exécutif. وفي الحقيقة pardon، في الحقيقة دعموه هما، لكن واش جابوا؟ جابوا 13 صوت، جابوا 13 صوت. هما صح دعموه، لكن جابوا غير الكوزافه هذيك ال côté تاعهم. هادو واش قدروا يجيبوا؟ ما قدروش يجيبوا les voix تاع l'Afrique de l'Ouest، تاع l'UNAF، ما قدروش يجيبوهم رضوان. هذا هو اليوم السبب اللي خلانا اليوم باش يعني هاد la CAF en quelque sorte nous a joué un mauvais tour. يا قبل ما تسالني نقول كلمة عليك الفضل. انا هنا في هذا البلاطو سالني رضوان لما تكلمنا على هذا موتسيبي هذا، وانا قلت لكم على موتسيبي هذا وما نعرفوش، mais انسان ناوي يخمم شوية، كان عندنا شويه. انا قلت لكم c'est un homme d'affaires، il cherche ses intérêts à lui et non ni de l'Algérie ni de X ni Y. وين صايب روحه عنده مصلحة. ما كان يبيعنا في الهضرة. وانت تبلع bien sûr. علاش انا قلت لكم هنايا في هذا البلاطو ولا تشفاو، قلت لكم يا ولدي التهاو بال développement du football، دير les équipes، bien sûr دير les équipes nationales طالعين كيما داروا السينيغال في المستوى، équipe A ام يجيو من الخارج tant mieux، c'est bien، mais من هنايا لازم ال football يتنظف باش دير فريق، mais يوليو عندنا deux trois équipes nationales. كي تولي انت تلعب les Coupes d'Afrique au niveau des clubs déjà هنا تولي تهضر على les équipes nationales، من بعد les équipes nationales يديو quelques Coupes d'Afrique. ما تفرض نفسك في افريقيا. قال لي. ايه قال انا شوف واش راني ندير انا، خاطرش انت بلا بيا انت والو، انت انا راني طلعت لك le niveau في football africain. افريقيا، صح. فهمتي؟ ولاو يقولوا l'Algérie championne d'Afrique، l'Algérie في ال U20 ولا في U هاي ليك l'Algérie. انا ما كاين والو هنايا، والسيد رايح ليه touriste وجا راح touriste ولا touriste. قلنا لا اخي، قلنا لا، كرة القدم ماشي هذه هي. كرة القدم فيها تخطيط، فيها الصراحة، فيها ماشي عيب كي يكون واحد ضعيف، ماهوش عيب يقول اليوم راني ضعيف، فهمني؟ Mais لازم نخدم pour rebondir باش نعاود نولي قوي ونشوف علاش رانا ضعاف. حنا ما كاش غير اللي يجي يخاف يقول كاش كلمه. هنا كاين بزاف اللي يخافوا يقولوا بلي ما لازمش نترشحوا. انا قلت لك بلي ما لازمش نترشحوا. واليوم انا ومن بعد اليوم دوك كاع يقولوا ما لازمش نترشحوا، اش عليه الحمد لله. Mais اخي non، si on aime notre pays on doit dire des السلام عليكم الاصدقاء ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الاعلام الكبراناتي ما تسرطتش ليه عاوتاني، ما تسرطتش الاخوان واحد الصفعه جديدة كيتلقاها مرة من عند المغرب، وصفعه جديدة ديال الكان مازال ما تنساتش ليهم. اصدقاء ديالي، احباب ديالي، اخوان، خوتي، خواتاتي، هاد الفيديو بغيتكم تبارطاجيوه. شوفوا علي بن شيخ شنو كيقول، الاعلام ديالهم شنو تيقول. مروك من مروك هزمنا، كيعترفوا بها الاصدقاء ديالي بانهم تغلبوا امام القوة والحنكه ديال المملكة المغربية الشريفة بخصوص ديال الكان 2025 اللي تحسمات ولله الحمد، غتكون ان شاء الله في المغرب. تشاو عليكم.